مرحبا. هلا هلا يا اختي. نتعرف عليك. خضر. اسم الوالد؟ خضير. اسم الوالدة؟ خضرة. إيه، وين ساكن يا في خضر؟ الخضر. شو بتشتغل يا خضر؟ خضرجي. إيه، شو اللي حامله في ايدك؟ خضرة. هدي خضرة؟ خضرة. خشب. إلك أرض يا خضر؟ وين موجودة؟ في الخضر. إيه، زرعها؟ شو زرعها؟ خضرة. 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 طب يا خضر، بعد ما خلصنا من الخضر تبعك، إيه، في عنا مسابقة. تفضل يا اختي. إيه، بس قبل ما أخش في المسابقة، لو أنت كنت في حركة أو في حزب، شو بتحب يكون شعارك؟ اخضر. شو الاخضر؟ يا اختي احنا على الهوا اخضر، يعني شو بدي اقول لك يعني؟ اخضر وخلاص. طيب مش مشكلة، بنخش في الأمثال، وهي عبارة عن أمثال شعبية. ماشي، خشي وين ما بدك. طيب أكمل المثل التالي. تفضل. المثل الأول بيقول، طبعا هي أمثال شعبية وسهلة جدا. المثل الأول بيقول، الباب اللي بيجي منه الريح. قلنا أنا أبو اللي رتبه، هذا غشاش. أنا بحكي عن أمثال، مش عن باب حمايات وعن أشياء زي هذه. لا ما هو هيك. هذه جدي وجدك كان يحكيها. الماضي. كانوا هيك يقولوا، أنا كنت هيك أسمع أبوي يقول أنا أبو اللي رتب الباب عشان بكري يظل يدخل ريح. طيب مش مشكلة، يعني جايبين وهذا من الخطأ. طيب السؤال الثاني، من حفر حفرة لأخيه طمتها البلدية. يا أخي شو بلدية ومش بلدية، أنا بحكي معك أمثال شعبية. ما هي البلدية وين ما تشوف حفرة بتطمها، مزبوط ولا لا؟ أحسن، مين جايبينه هذا؟ من الخضرة. أوف. طيب السؤال الثالث يا خضر. إيه، اللهم صل على سيدنا محمد. إيه، دجاجة حفرت راسها بكلة. راسها شو؟ بكلة. هذا مش بعيد، بتحط جل أمان، ما بتحط جل؟ لا لا، بس بكلة بتحط. وتمشط شعرها. بتسشور. يا حسن، مين جايبينه هذا؟ هذا ولا صرخة بفهم. من الخضر يا أختي. طيب السؤال الرابع، إذا جاوبتني عليه راح أربحك سكنة. ما أنا جاوبتك عليهم كلهم. لا هذا السؤال سهل، راح تربح معنا سكنة وين ما بدك بنحط لك إياها. بجاوب، أنا جاوبت 4، بديش أجاوب 1. اسأل يا أختي. سؤال سهل جدا جدا. يلا يا أختي، ومعروف. الله يرضى عليك، اسأل عشان أربح الجائزة. طيب ماشي. طيب يا أختي. سكن. فيلا. وين موجودة؟ لازم تكون في الخضر. مش مشكلة، بننقل لك إياها في الخضر، المهم جاوبنا على هذا السؤال. هنا. ندهن لك إياها بخضر، أنا بحب الخضر، سد على يدك. تفضل يا أختي. أيوة اخضر، هذا شرط الوحيد. مش مشكلة. السؤال بيقول، طبعا إذا جاوبته راح تربح. إن شاء الله. إيه بدي أربح. ولا. طيب، إذا صاحبك عسل. إيه هذا بسيط، هذا هو اللي لك من الصبح بتقول لي سهل يعني راح تجاوبه؟ سهل يعني. الحمد لله يا رب. أسهل منها، بس امبارح بكلكولوا فيه كل شيء. الحمد لله يا رب، بدي أسجد لله سجدتين. إذا صاحبك عسل. أيوة. حطه في مطربان وكل مرة واحدة، كيف أنا وياك؟ شو بدك تاكله؟ صاحبك مع المطربان. يا حبيبي الصاحب بتاكلش. لا أنا هيك، يعني هذا المثل هيك بقولوه. أنت منين جايبينه هذا؟ من الخضر يا.